كان يا ما كان في زمان راجل مكافح تيبيع اللبن وتيجمع الريال ورا الريال. واحد النهار جاه القرد وداليه فلوس اللبن وفلوس اللي جمعهم، وبقات حكاية فلوس اللبن اللي داها زعطوط القرد، اللي ما شقى ما باع، ما جمع ما شاع. ودازت الايام والليالي وجا كنز العريان اللي قالوا جدودنا، جي القمش ما يحشم ما يرمش. وقصتنا بدات مع مول اللبن وتريكتو، وجا ولدو من نسلو في زمان ولات فيه اللوان، وتعاودت الحكاية من جيل لجيل. عتقيني، فين ال chargeur ديالي؟ فين هو؟ الله يا بنيتي الله، تي ما كي طيرتيها مني خلعه. تي مالك عينك خارجين في هذاك المشقوف؟ مالك ما قلتيش حقا ماما فاش غنعاونك ولا عينك خارجين على هذاك المشقوف؟ الا قلتي مشقوفه ماما راه مشقوف نيت، ما بقى كيدي لي حتى ساعتين ديال ال charge. الصباح ديتو مشارجي ودابا ها هو بغى يطفى. سيري بنيتي الله يرضي عليك، ديها في قرايتك وبعدي من هذاك المشقوف. ماما راه على قبل قرايتي بغيتو، راه القراية كلها ولات في الانترنت. اليوم النيت عندي 3 البحوث خاصني نديرهم، ايوا عطيني واحد 5 دراهم ديال التعبير. ياك بنيتي ما كنبقاش فيك انا، كل نهار نعطيك انا 5 دراهم وانا استطاعتي نعطيك 5 دراهم. ماما صحاباتي عندهم البيسيات وعندهم حتى الويفي في الدار. شنو هو الويفي؟ واش في اخبارك بان باك قال لك ممنوع الويفي يدخل لحقاش فيه خايب داكشي؟ الله يستر. والله حتى حرام هادشي يا ماما، حرام عليكم هادشي كاع. يا ربي امتى نكمل قرايتي ويسهل عليا الله ونتفك من هاد القهره اللي انا عايشه فيها. ويا سي الباري شحال عندنا داك الجوون صاحبي، راه باقي ما حالنيش عينينا الله يحفظك. قلت بلاتي يا صاحبي راني تنقد فيه شمالي. شمالي ولا جنوبي صاحبي، بحال تصاوب لنا بينيسيلين حتى صاحبي عطينا ندوخو الدماغ. تورق لي خدمة الله عاوتاني صار. واخا لك ناري اخايا سير كتهرب لي. شد كمية يا صاحبي، وليتي شاعر انت، راه هذيك راه الدوري الخارجي هذيك اصاحبي. ما الدوري الخارجي تغلبنا حنا مال صاحبي، راه خاصك القرمومه ميمي. وعايز تحضر القرمومه على وجه هذيك، راه ماشي نحضروا من فم السبع نجيبوا القرمومه ما كاعش. شحال خوك ماني راه كتهربوا ليا عشير، والله الا كتهربوا ليا بالله مشى طاح فيها انا. يا اخي خي سي المهم الوقت يا عشير. الوالدة كي دايرة بخير؟ انت مال عينك حمرين كتجمرات؟ مال عسوه واقيلا. انت ديما مريض، ديما مريض. العام اللي جا كيلقاك مريض، زعما ما تمشيش تدبر على خدمة ولا تخدم ولا تقول ماما مسكينه نمشي نعاونها في التماره. لا انا غنمشي نعاود ندفع السيفيات. انت يلاه غتمشي تدفع السيفيات؟ واش بغيتي ندير امويمتي؟ اش بغيتي ندير؟ دفعت لي هادوك ذاك النهار، دفعت لي الاخرين، دفعت لي الاخرين، حتى واحد كيعيط لك. واش غنجبد في الدار؟ شكون غيخدمني؟ شكون غيشوف فيا؟ اللي ما عنديش معرفة شكون غيشوف فيا امويمتي؟ ما بقاش فيكم امكم اللي كضرب تماره نهار كامل وانا نجري وانا نهز ونجيب لكم ما تاكلوا. ها وباك راه كيخلص الموضوع، انا اللي هزه الحمل، انا اللي نجيب لكم تاكلوا وتشربوا. وهاد السكنة اللي ساكنين كما كانوا والدينا عطينا هاد السكنة من ليلتنا خارجين الزنقة. ها ما بقيتش فيكم، انا ما بقيتش فيكم ياك. انا بغيتك تكون راجل وتمشي تقلب على خدمة وتكون راسك. انا شحال قدني نبقى عايشه ليك، لا انت ولا اختك. ما تبقايش فيلي على راسك امي، ما تبقايش فيلي على راسك الله يحفظك. صافي انا مشيت. وانت فين غادي؟ قلت لك البارح البحر امي. تاني سير انت ديما ديما طريق كحل حاسين. السلام عليكم الولي. السلام ولدي، لاباس؟ لاباس. انت ما باغيش تصلي، هو باغيش تخدم، بجوج. دبر هاشي 100 درهم الله يحفظك، غنطبع السيفيات نمشي نقلب على راسي. وانت 60 عام هادي غا كطبع. انت سير اصاحبي كمل قرايتك. واش هنا امك علاش مقاتلين؟ اللي جاي انت بارك لي تماك ومجبد ليا. سير على كتافك. انا داكشي علاش بغينا ديك 100 درهم نمشيو نطبعوا السيفيات ونمشيو نقلبوا على راسنا. 100 درهم حفظك. هاك 20 درهم. ديروا والو 20 درهم. وسير قول لامك توجد الغدا انا جاي نصلي الظهر ونجي. هذا تاع حبس. انت ما سخرتك ديما ناقصه، انت فين هو الخبز؟ والله العلي ما راه نهار كامل وانا قلب نجري من هنا ونجري من هنا نجي عييس. ايوا تحركي نوضي، ولا خاصك شي دفيعه نجي ندفعك. ونوضي جيبي الخبز. سلام. شحال الساعة؟ باش خرجتي؟ خارجة مع 12 يلاه جاية، الوحدة دابا شحال الساعة؟ ماما راه كنبقى واقفة مع صحاباتي شوية قدام المدرسة، انا ما كندخل ما كنخرج من الدار للمدرسة والمدرسة للدار، عندي ديك السويعة الوحيدة اللي كنوقف معاهم كنفس فيها على راسي شوية. بركي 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 تغداي معنا، كولي ما حد سخون كولي. واخا بابا غنغسل يدي ونجي معاكم. داك الشغل ديال خوك ما باشك في الزنقة ولا حدا مول السيبير؟ لا بابا ما شفتوش، ما كاينش حسو كاع، راه مشى للبحر. البحر والله الا مزيان. مزيان تبارك الله. ها هو اللي جات مع البحر مالو، امو مخمره وبا غايب السوق، اش خاصو؟ وجاي كيكذب عليا كيقول لي باغي يطبع السيفيات وقال لك خاصو 100 درهم. وزيدون دسترتي هذاك الدري وخرجتي عليه، اما انا كون جات عليا كون صيفط بول العسكر. انت ماك ديما كتلصق فيا انا الحاجة. لصقت دسترتو، فاش غندسترو انا؟ فاش غندسترو؟ ها فاش غندسترو؟ على المشكل اللي وقع مينا، على المشكل اللي وقع قريقه، وفرقوني عليكم واحد شوية. ماما دا في راسك شوية عافاك، راه غتبقاي حاضيه حتى غيسطيكم شي نهار. دا في راسك ودا في صحيحتك. وانت يا بنتي قادرة عشية؟ لا بابا مداخله حتى غدا مع الجوج. الله داخل مع الجوج؟ انت شفتك كتقري لي بحال كتقري لي على ساعة. ماما هذاك هو سعنا الزمن ديالنا، وزيدو نكونوا هاني من جهتي ومن جهة قرايتي. انا ناقصاني حاجة وحده، هو تشريو لي شي تليفون مزيان وتدخلوا لي الويفي للدار. ايوا شتي الويفي، بغيتي تدخلي لي قلة الحياة للدار، شي غادي يجيك مليح. كولي بنتي كولي، راه الماكلة اللي ما كتهضرش. مزيان تبارك الله. كولي كولي بنتي. طاب الشمس الخدمة هي الاخرى ما لقيناش. الو السي العربي، اش فكرك فينا في هذا النهار اخويا؟ هذوك النواب راه دخلوا، دخلت عليك بوجه الله. هما اللي دخلوا. بلاتي نتاكد السي ابراهيم، بلاتي بقى معايا، بقى معايا السي ابراهيم، ما تقطعش، بقى معايا، انا هزو معايا. 1 6 9 14، والله لا اله هما دخلوا ودخلوا. شتك سيري كتقول دخلوا ما دخلوا، حتى شنو اللي دخل؟ غاشي يمشي شاد ديال السيد صاحبي، راه هربوا ليه ودابا راه رجعوه بوحدو، وسبحان الله العظيم. ايوا نمشي هما اللي غتلقى فيهم الخير، علاش ينعس مزيان. يا ويلي الحاج، يا حتى شي حالتي علاش لبيتك وغادي حتى فين غادي؟ غنشوف شي نويمات، غنشوف شي نويمات. يا ويلي هذا مالو، يا ويلي هذا ما كتسطى ولا مالو؟ يا ويلي كي شتي دابا المشيشات اللي قلت لك عليهم ديال السيد صاحبي داير فيهم شي نويمات، وانا غنمشي نشوفهم واش دخلوا كاملين. يا ويلي يا حلو، الله يتتصدق. والبصلة والبصلة. السي العربي واش متأكد باللي دخلوا؟ اش متأكد؟ تنقول لك انا قيدتهم بيديا، شفتهم وتقيدتهم بيديا، وها هي 14 اللي عطيتك حتى هي كاينه. السي العربي هادشي ما فيهش اللعب، انا راه ما قادرش نستوعب مازال هادشي. وتثق بيا صاحبي؟ واش متاكد؟ واش عويناتك شافتهم؟ وانت راه صاحبي راني شفتهم بهاد العينين هادو اللي ياكلهم الدود باش شفتهم انايا، وقيدتهم وجبتهم لك. واش غادي السي العربي؟ هادشي ما يسيق ليه حد الخبر. ما كاينش لا يسيق الخبر بيني وبينك. بغيتي تتاكد؟ يلا نمشيو نشوف. يلا سيدي يلا. الحبيبة ديالي، والله الحبيب ديالي حتى انا كنحماق عليك وكنبغيك، ولكن والله ما نقدر. بلاتي بلاتي chérie، من بعد نعاود نعيط لك صافي. يلاه سير bye، بسلامه دابا بسلامه. اليوم غتجمع حوايجك وترجع لي عندك الصراحة كنتي معاها. يلا اليوم جمع لي حوايجك، ما يبقى اليوم ما يبقاش لي هنا، ما يبقاش عندي اليوم. يلا جمع حوايجك الباب، جمع حوايجك الباب. سلام امينه. سلام لاله ربيعة. الحمد لله. كي دايرة انت؟ لاباس عليك؟ بقيتي شوية؟ كنعديو الحمد لله. ايوا سمحي لي هاد المرة خليت لك الدار مكرفصه، عرفتي مع العطلة كانوا عندي تبارك الله وليداتي وحفايضهم، وراك عارفه الدراري تيرون. ماشي مشكلة لاله ربيعة، هادوك هما الوليدات. راني جمعت لك الدنيا وجمعت الصالون وحيدت لك هاد الزربيه حتى الغدا ان شاء الله ونجي نصبنها. ايوا شوفي انا هاد الزربيه عندي عزيزه، المرة الجاية ان شاء الله ملي تبغي تصبنيها حاولي لي عليها. بيكون على خاطرك لاله ربيعة ان شاء الله. ايوا مزيان، الله يعطيك صحيحتك. هذا واجب. بسم الله هادي. بسم الله. شوفي انت راكي عندي عزيزه، الا احتاجيتي شي حاجة اجي عندي، مرحبا بك. ربي يخليك لاله ربيعة، حتى انت عزيزه وغاليه وما دايركش بحال شي client، انت دايرك فوق راسي. مرحبا اختي، مرحبا اختي. خليت لك الراحة لاله ربيعة ان شاء الله. السلام السلام، كي داير؟ فين الحاج؟ والحاج فين اصاحبي؟ عشية عشية السي العربي، عشية. ما سمعتش يا صاحبي، عشية ويني شلابي هذا مصيبة. شي ضريبة بحال هادي الله ينعل اللي باقي يلعب ولا يعلف شي عاودات. سلام امي زهره، دايرة الله يعاونك. القنيتات اش كدير؟ ويا ربي السي انا ما كلتش عجاجتك وزيدون فيك كنتي ليا يلاه جاية. انا فين كنت؟ كنت في الصالون كنصاوب حجباني ونصاوب شي. ياك كطنزي عليا يا مرا. انت اللي كتضحك عليا، كنشوفك لابس الحطه، اما انا كنضرب تماره عند لياتي باش نجيب لكم ما تلاقجوا ولا انت ولا دوك الجغوله. سمعيني امينه، من اليوم غتبركي، ما كاين لا خدمة لا والو. كتضحك عليا من نجلس انا هذوك الشحوطه شكون غيوكلهم؟ كتضحك على راسك. وشو هاد الدري كتشفي هذا؟ يلاه باغي نقول لها شنو كاين وهي ما تسال عليا. يا لطيف يا لطيف المريض. غنمشي ناخذ لي شي عويزيه ونتزوج بيها ولا شي قوليه كاع. انا علينا كنفني حياتي مع هاد الصقعه هادي. انت شتا كتنكرز؟ انت اش كتقول؟ والو امينه سير دعي معاك. دعي معايا. الحاج انت فين الحاج؟ اش بها وليدي؟ هذا راه برجع اخويا. الحاج نجيبها ونجي ناخذ حقك. شتي فين غنوليو الحاج؟ تبقى تجي فيا وتجي فيا ديك اللعيبة ديال والو. وطلع عندي يا صاحبي. الاستاذ ديالي نتوما هاد النوع راه كنعرفو مزيان، zéro نيه. شتي تخيلي كيبان ليا انت غنفك معاك من دابا. لا واش دابا مزيان، طلع عندي. اش هادي؟ اش هادي؟ اخويا واش 30 مليون وعطيني انايا زرقايف؟ اش عندي بها زرقايف؟ وتعرف القضية محفوقه والقضية ناعسه صاحبي، عندنا هذا ما عندنا فيه والو. وانت غاشد بعدا تيخرجوا الفلوس وديك الساعة راه غنعطيك اللي كاين. اش هاد الهضرة صاحبي؟ واش تضحك عليا ولا حاجة؟ غنديرو مشروع وغنخدمو حيت الفلوس راه يطيروا، وانا وياك راه يدينا متقوبه. تهضر الشيكولا الحاج، خلينا نطلع عندنا صاحبي بشي حاجة معقولة. اش تبقى تقول لي مشروع مشروع؟ تسنى المشروع، بقى تسنى في مشروع. انا اعطيني دابا انا القضية محزوقه، المحل ما كيدخل والو عندي انايا. واه والحاج وشوف هاد ولد الحرام شحال دوز الزهرة صاحبي. وانا يا صاحبي 40 عام وانا كنلعب، ما عمري دخلت تاع 1000 ريال صاحبي معاه. كنت شحال هادي مبقيتيش جبتي ليا شي victime، بقيتيش خدام معايا والوقت مزيره، واصلا عاقب دوك القوالب ديالك. قولها انت اللي مبقى فيك ما يخدم وصافي، الا كنتي عيتي وتقداو ليك قولها لي، عطا الله اللي باغي يعيش معايا في بلاصتك ياك. وبين لي انت نيتي الا كاين شي plan من عندك انا معاك. والصراحة كاين واحد ال plan صدق ليا وانا معاك. قولي وليتي كديري دوك البلانات ديالك بوحدك ولا كيفاش؟ يلا دابا سير حيد من هنا وراه بيناتنا الو باش ما كان غنعلمك. ويلا بيني ليا وما تخافش. يلا حيد. قرايتي ونخدم باش نعاون ماما، حيت عييت ما نشوفها مسكينه كتضرب الثمن عند اللي سول اللي ما يسواش، ما عرفتش شنو ندير. يا ويلي صاحبتي انا نوريك شنو ديري الا ما عرفتيش. يلا وريني. شوفي live تيك توك غديري في حالي، غتدخلي 3000 درهم 4000 درهم في الساعة. شوفي حبيبه ديالي عاوتاني التيك توك، انا التيك توك راه ما كيدخل ليا من هنا ما كيخرج ليا من هنا، كيجيني غير التفليه والمضيعه الخاويه. والله هذيك المضيعه الخاويه صاحبتي هي اللي كنصرف بها على دارنا. انا بغيت ماما تشوفني طبيبه مهندسه، تشوفني كنجيب فلوس نمشي وظيفة فنه باش تفتخر بيا، ماشي التيك توك الخوا الخاوي. وظيفة فنه. السلام عليكم. وعليكم السلام. كذا شريفه لاباس؟ لاباس، سمحوا لي شكون نتوما؟ معاك عون قضائي، جينا نبلغوكم عندكم افراغ. انا ما عنديش، انا ما قال لي حتى شي واحد لا افراغ، ولاش غنفرغ انا؟ علموكم هذا امر جاي من ما علمني حتى شي واحد اسيدي، ما علمني الناس راه معلومين، الا ما علموكش انت. انا ما معلوماش، واش انا مالي انا صقعه. غتوجدوا راسكم بان غتخرجوا، هذا امر جاي من الفوق، عندكم 48 ساعة. شوف سيدي الله يرحم لك الوالدين، انا ما عندي فين نمشي، خليوني في داري انايا، حتى واحد ما علمني. شريفه جينا نبلغوك، وجدي راسك بلا 48 ساعة غادي يجيو يعلموا لك، الله يعاونك. انتوما اللي فازوا ليا. السلام عليكم. جيب لي الطاكس دابا وحاجه عليا. مرحبا. داري فين هي؟ ما ليا والو، انا مصيفطيني هنا. فين غنبات؟ شريفه انا فين غنبات؟ من الفوق ما عليا والو. هذا الضباب والضباب، شوف هادي مال هادي. والله ما انا حيدي هادشي من هنا. يلا سيدي يلا سربي، حيد لي من هنا. يلا ماما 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 عينيك ماما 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 توحدي عافاك ماما ماما عافاك. مرحبا، جات طلب الاستفادة حنا الاطوال ديالها ان شاء الله. ان شاء الله الصباح يكون في القيادة. تتوقد السحب الله قليل. شدي راسك صافي. عرفتي اللي ندوز هنا رب العلي العظيم ليلة قسما بالرب ما مدوز الربع في داكشي دوزت عشي. وشي شنو شنو صغر راسك عرفتي شنو هو؟ الله يهديك اصاحبي. تا انا شوف سي من الجيمة تلقاني غنمشي لطنجة عشيري، كان شي نفس ديال الرجولة. يلاه الا كنتي مغامر ونعرفك حر وراجل فالوا فلوس الكار تا وستا تدوم ليك فلوس الكار. انت كتخمم فلوس الكار، انت باقيين الماشيين اصاحبي. انت راه دايز تراك معايا اصاحبي، انت راه كار فابو داكشي سالوتي وسميتو اصاحبي. انت راه باين دري صغير انت وخير في دماغك وما تقولش ديال الله، انت الكار ديال الله نفس الفيلم ما تخمم الوالو. واش ما تخمم والو. عصام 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 صاحبي تينا شنو هو شي الزلزال ولا شنو هو؟ خوادريه شنو هو هادشي؟ القاعدة هي القاعدة، جايني ثاني عاوتاني خوادريه. انت كتشوف اخويا ريبوا لينا وخلاونا في الزنقة، انت كتشوف وعلمونا نزح هادشي حوايجنا تما. وتجي لهنا وتجي فين غادي؟ السلام عليكم. بابا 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 ولدي كي داير؟ لاباس؟ اهلا. هذا وين؟ مع تمارا راك عارفه كي ديما. شتي باش داروا ليهم؟ حنا كنديرو خدمتنا لالا وما يعاودوهم ضروري. واخا راه الناس كانوا ساكنين في ديورهم كيقولوا لهم 10 المليون، هادشي راه ماشي معقول. ولا لا؟ واش انا نجي راسي مطبوخ من برا وتزيدي تكملي عليا بديك الهضرة ديالك؟ علاش؟ كلام الحق ما كيعجبكمش؟ اش من حق تي نوضي، اش من حق عطينا من ناكلو. ها هي نايضه، فيما ندوي معاك كتندمني. كي مع المدرسة؟ تا عندي عطله با. تعرفش فين ما نهضر معاك عطله. والله حتى بابا عندي عطله. ما حتى كتقاقي ما حتى كتزيد في البيض، قرايه زوينة هادي. عيد عليا تتاي. ادم نوض تنعس براك. ماما خافك خليني. غتنوض الليل بزاف، نوض تنعس. انت شكون اللي هكا تكوري؟ شنو التخربيق هذا؟ جيب لي piscine، هزي لي هادشي انا لا نطفي هذاك الضو بغيت نعس. حيت باغي والو ولا انت ما بقات حتى حاجة عاجباك. هزي لي داكشي برك من الهضرة، طفي عليا. كل حاجة بنينه، كل وبنينه عندك انت. وليت هكا تخربقي، هزي لي هادشي، طفي هذاك الضو الله يرحم الوالدين. بنينه زوينة. شو وقع ويلي دابا عاد طفات عليك الشمعة تميتي جاي. يموت اللي يموت ويعيش اللي يعيش، عاد انت تم جاي ياك. واش بيتي راب؟ واش بيتي تا هو راب؟ واش الدار كاملة رايبه؟ واش تسطيتي ولا مالك؟ واش كتشوف الدار رايبه وكتقول لي بيتي راب؟ واش تحمقيتي ولا مالك؟ واش غتسطيني؟ ها؟ بابا راه ريبونينا كاملين ماشي غير حنايا، ما فيهمش الرحمة بابا، خلاونا في الزنقة. شوف المهم تي رزقي مشى. شي عليك بابا اجي. بابا غيحماق بابا. هاي المهم تي رزقي مشى. المهم تي رزقي مشى. الله الله مينا رزقي مشى. يا تاش من الرزق يا الغدار بابا مشياني تصدمت يا دوي الغدير. باليسي حتى قول لي يا الغدير. اداو لي رزقي ولاد الحرام، اداو لي رزقي. وانت عطاوي كنتي قاتلنا وقاهرنا. يموت لا بغى يموت، يموت الغدير. بابا بابا حل عينيك بابا عافاك بابا فيق بابا. وتيخليه يموت راه مات في يدي. تعال قول لي بعدا فين في مخازن دوك الفلوس باش نحيدو من ديك القهره اللي بغيتي تموت عموت. ها الفلوس اللي غدي، ها الفلوس اللي غدي. ويلي بابا الفلوس. بابا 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 حل عينيك بابا نوض بابا. رزقك الله. مرحبا بك بينا اختي، مرحبا بك انت ووليداتك. ربي يخليك اختي. مرحبا بك اختي. ربي يخليك. وعلى سلامة الحاج. وتبارك الله راه لاباس عليه. وعاملني ناعسه بن عيسى راه طاحت لي السخانه. راه بغيت لي يطلع لي السخانه 100%. واحد الحريمي واحد اليهودي خازن الفلوس وقهرني انا ولادي. بيتي سكتي اسمعي. انت نعلي الشيطان مينا، نعلي الشيطان وحضري الايمان. الراجل حداك ما عرفتيه مسكينه شنو طاري بيه، ما عرفتيه يعيش ولا يموت. وزيدون هذيك البارزة اللي كتقلبي عليها واقسم لك بالله تبقى تحت الرضا. انا علي الشيطان اختي، انا جات عصام بعد العوينة داخل بالسليت وخارج بالسليت. عصام محال ماما محال. عصام كره كيقلب على داكشي اللي كيكمي راك عارفاه. سكت امك الحس البنت شوية. قاعدتك هي قاعدتك ديما كتدافع عليه. الباليزه امي رزقي، الباليزه راه باليزه امي رزقي مشى هي. رزقي تمرتي كلها مشات الزهرة. يا ربي انا مبرزتك اصاحبي تجيب الهوشه وانت كتقول لي مبرزتني. هوتة وتا ورق. شنو الباليزه ما سويت 20 درهم فرع ليا راسي بها صاحبي. شنو هو؟ هادي 20 درهم. اواه اصاحبي عشيري نتايا الرجول. بالليل وجد لي راسك غنضربو الحطاش وأرب الرع احسن plan في العالم غنضربوه عشيري على حسابي. يا اخي يا اخي يا اخي العود بلاش واحد البومبا العود ترى الدجاجة بكمونه عشيري. انت بيننا وبينها راه لي انا هاد الوته اللي بين يدك اصاحبي. تريح تماك اصاحبي ريحنينا اصاحبي. مالنا حنايا dépannage خلينا صاحبي. سلام. انا نعاونوك اختي. مالك مخلوعه؟ مالك كترعدي ما خلعناك. مالك اختي؟ خلعتوني اخويا. خلعناك مالنا حنا بويو. ما خضر وما كتعرفش تهضر اصاحبي. تماك ثاني على هاد الخبرة ديالك اصاحبي. ندبروا على راسنا اصاحبي. انت صاحبي تشوف الحريم تتولي مكاكه اصاحبي. سير سير بحالك سير سير نعيط لك. طلع اختي الطوموبيل. طلع اختي الطوموبيل. انا عيطت dépannage كاع. شكرا اخويا. حسيتي يا اختي صاحبي راه فلوس مزورين اصاحبي راه طابعهم هذا حكي معاك. باغي تدبر لي عليها صاحبي ومفرق عليا راسي. لا تعصير اصاحبي. ديما تتابع اصاحبي تابعنا ديما اصاحبي. سبحان الله. واه هذا الخير الله يحفظك. قول لي باقي ما داك الدري حميد ال mécanicien الله يحفظك. صيفطوا لي المهمة ديالك واحد الدريه بالدربنه ديالك واحد ما طاحت لا الطوموبيل en panne وصافي. الله يحفظك ما تعطلش عليا. شحال ديال الوقت؟ 6 دقايق الله يحفظك ما تفوتهاش. سير على الله الله يحفظك. ها هو 5 دقايق عيش. صافي خويا الله يسهل عليك. طلع بين ما جا. صراحة خويا شكرا على هاد le geste اللي درتي معايا والله. شنو قلتي لي حق سميتك؟ انا سميتي عصام. عصام. وانتي شنو سميتك؟ انا ياسمين. صراحة والله صراحة خويا والله تعجبني التصرف اللي درتي معايا. ما قبلتيش تشوفني دريه في هاد الخلا وخليتيني بوحدي. هذا واجب اختي. راه اي واحد بنا en panne غادي surtout بنت انا حشومه تخليها بوحدها. ايوا فين وصلك بنتي لي هاز la valise ديالك؟ لا ماشي مشكل. انا دابا المشكل عندي مشكل جيت نعاود لك. كان ليبونا الدار ديالنا و la famille راه مشاو عند العائلة وانا كنقلب فين نبات اليوم هاد الليلة. الله يخرج هاد النهار بخير وصافي. ايوا هي انا خصني نعاونك كما عاونتيني حتى خاصك شي فلوس. هما الفلوس انت الا بغيتي خاصك شي حاجة نعطيك ها الفلوس. يجوك هاد الفلوس ياك ما تكون سارقهم. وحنا كنا الكوجه ديال السرقة حشومه عليك. هادو لقيتهم في الدار اللي ريبوني من الصباح ولا كنعاود لك. ايوا ديال داركم حشومه. لا ماشي ديال الدار. دارنا مكحطين. هادو واحد جارنا كاري لينا وسقرا ما عرفتش ضربوا واحد ال train ما نعاودش لك. شحال ديال الفلوس تقريبا تكون تمايا؟ لا حسبت لقيت شي 30 مليون هكاك. اش غدير بهم انت دابا؟ واحد الله ما يدار بهم باينة شي مشروع ولا. ولكن الصراحة ما نكذبش عليك ياسمين ما كرهتش شي فيزا للامريكان ولا لكندا. شي انت والله حتى مرضي الوالدين. وهادي راه عارفه انا راه الوالدة ديما كدعي معايا. لا بغيتي فيزا لكندا ولا اللي بغيتي انت. المهم انا دابا الصراحة عندي شي contrat ديال كندا فيهم الاقامة ديال 5 سنين وما صراحة كتقاموا 35 مليون، ولكن على هاد le geste اللي درتي معايا دابا انت غنخليهم لك غير ب 25 مليون. شكرا بزاف شكرا. المهم هاك قيد لي ال numéro ديالك وباش ما كان غندوي مع الناس ونعلمك. شكرا الله يخليك. عصام عصام يا نهار كبير. زيدك سيرك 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 ريح باي. ايوا نوض لبس باش نمشي، ما قديتش على الحفاظه. وباتي معايا صاحبتي هاد الليلة. ما نقدرش نبات عندك، راه نباتو عند صاحبه ماما زينب. ما نقدرش اختي نخلي ماما بوحدها. بابا مسكين من مرات الريال مشاو ليه فلوس وتسطى، وخويا عصام 3 ايام وغابر. انا متاكدة هو اللي دا لبابا الفلوس. اش من فلوس؟ ماشي بابا صدق كيلعب تيرسي ورابح 30 مليون مخبي علينا، خلي ماما كتضرب في الجفاف عند الناس. اواه 30 مليون كاع؟ واش رايكم بعدا بها غدار؟ والويجي ما دايروش لينا بقى غدار، خلينا اختي ساكته عافاك. انا عييت هادشي طلع ليا في راسي. ما بقيتش قادرة، ما بقيتش قادرة، هادشي بزاف. صافي صافي بركة عليك من البكا. عييت صافي. انا وصاحبتي والله ما كنت نعاونك، ولكن انتي راسك قاصح. شنو بغيتيني ندير؟ كلشي باين وواضح، وغادي تقادي وديري live معايا بصح الا بغيتي. صافي واخا، وريني شنو ندير وانا معاك، ولكن بشروط. ديري داكشي اللي قلت لك، اللي قلتي، ما تزيدي ما تنقصي. ايوا يلا. لاله ربيعة، مالك ياك ما كاين باس؟ والو بس امينه، غير الساعة ولا كنتي شتك جيتي بلا ما عيطت لك. جيت قاصدك والمقصود الله، الدار ريبوها ليا، وجيت باش ناخذ من عندك شي امانه من عند الدار الكبيرة. واش غنقول لك امينه، انتي واحد السيدة ظريفة وبنت الناس وثقه وعزيزه عليا، ولكن ما كرهتلكش، بغيت نعاونك امينه، ولكن انا براسي غارقة في المشاكل. مالك ياك ما كاين باس؟ راك عارفه تنبني الفيلا ديالي، ما عرفتش شتي دابا البرطمه شويش راه ضيقت علينا تبارك الله، العائلة كبرات، بغيت بليصه تكون موسعه، تكون عندي فيها جريدة، يجيو عندي بليداتي وحفيظاتي ويلقاو فين يلعبوا ويجريو. ايوا طلطلتها، راك عرفتي ملي تيدخل الانسان لبني طاشرون ما كاين غير ارا جبد جبد جبد، وبقيت في الشاكات حتى غرقت راسي. مينا سبحان الله فين مشيتي؟ لا كنفكر في همي. الراجل اللي عندي واحد اليهودي. الحاج ياك لاباس شنو دار؟ الحاج على كلب عرج. ضحكتيني مينا، واخا ما فيا ما نضحك. مالو اش دار تاني؟ مالو صدق واحد ولد الحرام واحد اليهودي. ما تقوليليش الحاج بحال شتيهم بعويناتك، والله لالا ما نكذب عليك. ونزيدك رابح 30 مليون وحنا معيشنا في القهرة. جلسي جلسي يا مينا جلسي. 30 مليون وهي ترفحتيهم مع راساتكم. وفي الاخر ملي جاو يريبوا لينا الدار داو ليه الريالات وخلاو على البص. مسكين. ايوا شنو دار؟ شنو غيدير؟ راه تسطى وتفروح. لا حول ولا قوة الا بالله. واش غنقول لك امينه، كما تيقولوا فلوس اللبن تيبقاو حتى كياكلهم زعطوط. فلوسي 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 يا مينا، شحطوني فيهم. انت مالك؟ انت راه واحد الشلاهي منك ما كنتي. او حق هاد النعمة الا ربحت 30 مليون. 30 مليون ربحتي 30 مليون؟ 30 مليون فاش ربحتيها؟ ونهاراش؟ لا تكون كانت عندك 30 مليون كما شوف خلقتك كما تقدر قدامك. وانت ما نيتك عوجه، ما نيتك عوجه. ها باش ربحتهم، ها الورقة هاي، ها الورقة، ها الورقة. اويلي اويلي، وانت الورقة ما كايناش. ويلي عباد الله، ويلي عباد الله، ويلي عباد الله. شوف شوف اسيدي شوف، تحتافك كي الجمل وتنوض خرج قلب على النكرة. راه حنا محلنا السيدة، نوض قاعد. وباش ياك حتى الفلوس اللي كانت خازن طرقوني فيهم. ها كمال بغيتيني انا نقلب على الكرا؟ ها راك انت اللي راجل تقلب عليك. نوض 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 اخويا، نوض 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 نوض. والله ما كتمرقي، والله ما كتمرقي. والله سير واش ليه سير سير سيفك الجمل نقر. يا ربي فرجها عليا يا سيدي ربي، قهرني السيد قهرني وهلكني في صحتي يا سيدي ربي. نورا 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 نوضي المدرسة، نوضي نوضي غيمشي عليك الحال، نوضي. قاليش لي ماما ما قحاش. وتي نوضي يا ويلي، نوضي نوضي راه غيفوت عليك الحال. تي نوضي، واش ما قاريش؟ قاليش لي ماما والله تا عطلة، خليني نعس. عطلة؟ وانا غتمشي لك المدرسة ونسول عليك المدير نشوف واش قارية ولا ما قارياش. يلاه نعسي. لا ما قاري والله ما قاري. كملي نعاسك، نعسي. ما قاري. نعسي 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 نعسي، تقتلوني. انا نشوف ماما واش ما قارياش نيت. لقيتي ليا تي في الحساب. يلا هاي نعسة نعسي. موجودة فين هو راجلك؟ اختي يلا يلا نمشيو. وتطيب بعدا عرفتها. الله يا اختي الله ما يبكيش فم نخسر لك شي حاجة. دار دارك وحنا راه خوت وجيران و10 سنين. ربي يخليك اختي زينب، ربي يخليك. انت الله يجازيك بخير، غنخلي عندك الحوايج ودي معاك البنات. وراه بنيتي اختي راه كابره على يدك بنيتي، الله يسهل عليك. ربي يخليك اختي. انت شوفي بنيتي مشي دوري شوية قلبي على الكرا وجي راه غندير واحد القصريه ديال الرفيسه فعلا تركه مشغوليتك عندك تنسي تعطل. ربي يخليك ازينب. واش الدري داير عليا بالزنطه ما عرفتش فين كاين. الراجل تسطى، انا تضربوها عليا. قولي لي اختي الله يصبرك، الله يصبرك اختي. كي غندير تصور كي غندير، خليني الله اللي عالم بيا، خليني. بقيتي فيا حاجة. الله يصبرك اختي، غمه وتزول ان شاء الله، غمه وتزول يا عيني صاحبتك. الله اللي عالم بيا، خليني هاكا اختي، بكي وفشي قلبك، انا معاك، ما عندي فين نمشي عليك، انا معاك حتى الاخر نهاية ان شاء الله. خليني الله يجزيك وسيري اختي، ما تعطليش ما ديري في راسك والو، يبقاو يضحكوا علينا الجيران. سيري ما تبينيش، ما تبينيش. ماشي مشكل اختي، ماشي مشكل. انا غاجي باش كنت صاحبتي واختي، يا سلام يا ربي تعاوني، يا ربي على وليدي يستعمل الله عليك، يا ربي بالله، يا ربي يا ربي. حسبيهم. لا لا بلاش، عارفك تيقه. ودابا نضرا امتى غتوجدي الفيزا ان شاء الله؟ هو الصراحة عطيني شهر، وان شاء الله اليوم بلي نقاد لك كلشي غيكون هنا. OK اللهم يسر. اخبارك ياسمين، دخلتي لي الخاطر من داك النهار؟ حتى انا والله سبحان الله، امضرا ربك صاحبك كيف بقى؟ تسولي على هذاك راه واخا يضربو train ما يطرى ليه والو. ايوا الصراحة هو اللي هجم علينا، كان ما عرفتش علاش هو دار داكشي كله. والهاجم يمسرع، شوف هذاك حط ما منه ما كان طماع كيقضي عليها الكذاب اختي ياسمين. المهم دابا انا عندي ما يدار، صافي حتى لغدا نتلاقى معاك صافي. ديك ما فيك الجوع نمشيو ناكلو شي حاجة؟ لا لا ما تخافش، غدا نتلاقاو، دابا عندي شي plan باغي نقضيه. ان شاء الله، يلا تهلا في راسك. سلامه. يلا bye. تهلا في راسك. هادي واخده 25 مليون مسلمات علينا، ما عطاتنا حتى بوسه للاخر. عصام، وليده اش كديري هنا؟ يا من قول لي، واش انا ولدتك مع يهودي ولا مع شي هندوسي؟ علاش؟ دويه الغطار. فين ديتي الفلوس؟ كاش من فلوس الوالدة؟ واش كدوخي ولا مالك؟ فين ديتي الفلوس عصام؟ كاش من فلوس؟ تفلى عليا، فين ديتي الفلوس ديال باك؟ عنده كاع دوك الفلوس ومعيشنا حنا في القاهرة. منين جابوا هاد الفلوس هادو با؟ منين غيجيبوهم مكحط؟ ياك ديتي الفلوس؟ ها؟ غبرتي غابرين الظهير، غادي حنا كنتقطعوا. ها؟ لقيتهم ماشي ديالو، ماشي ديالو. منين غيجيبوهم؟ منين غيجيبوهم؟ فين هما الفلوس؟ حنا حوايجنا مشيتي في الزنقة وجالسين عند المراة. ما كاينش فلوس امي، علاش؟ طلقي مني الناس كيشوفوهم ويا شد الحالة درتي لينا الوالدة. طلقي مني امي. جبد لي رزق ورزقي. طلقي مني امي انت، ها هي غتجاوب. عاد تكون في الكوزينة معمره الله يعمرها دار بتاع عائلة. يلا نمشيو عندها، ديني عندها دار. كنعرف دارهم انايا. جاوباتك؟ ها هي غتجاوب الوالدة. باينة باينة الشماسه، باينة باينة ضحكت عليك. ها وامي وامي بزاف. التاجي والمسخوط والمسخوط، يا والله تنديكلاري بك لما ديتك ال commissariat انا ما نتسماش بلاتي. سير الله معاك. وفين؟ شوف واش ليا راسك اليوم زاهية، ما تخممش حتى حاجة، كلشي عندي صافي. يلا شوية ندوز عندك، يلا سلام.